Hi my dear students. عاملين ايه؟ I miss you all طبعا. In this video we are going to answer model exam number 7 and 8. اوكي؟ هانت خلاص ربنا معاكم، احنا قربنا نخلص. فإن شاء الله الفيديو ده هنعمل فيه model 7 and 8، والفيديو اللي جاي هنعمل فيه 9 and 10، وكده يبقى حلينا ال 10 exams. Let's start with the first question in model exam number 7. Number 1. All the following lead to the variation in the individual genetic traits except that. كل الحاجات دي بتعمل اختلاف في الجيناتيك traits في الصفات ما عدا the difference of nucleotide sequence from a gene to another. طبعا هو أساس الجيناتيك traits هي النيوكليوتايدز. The hundreds of genes are present on one chromosome. Each gene has a code for certain protein. The gene is responsible for the appearance of all genetic traits. طبعا the answer هتكون number B. طيب the next question number 3. If crossing occurs between two pea plants that have heterozygous pair of genetic traits, the resulted offspring contained 200 plants. يعني في 2 heterozygous عملوا crossing والنتيجة كانت 200 plants. offspring أو الجيل اللي طلع عدده 200. So the number of heterozygous plants is about قد إيه عدد البلانتس اللي طالعة في ال resulted offspring وكانت heterozygous. طب نحلها. heterozygous معناها إن ال two letters not similar، يعني في عندنا dominant gene and recessive gene، يعني T capital T small with T capital T small. طبعا لو عملناها هنلاقي number 1 مع 3 اللي هي T capital T capital، 1 مع 4 اللي هي T capital T small، 2 مع 3 هتبقى T capital T small، و 2 مع 4 اللي هي T small T small. يبقى عندي تقريبا نص الكمية طالعة heterozygous، يبقى هنختار نص ال 200 اللي هي 100. Question number 5. Which of the following karyotypes doesn't express an abnormal chromosomal case in human? Take care doesn't express. السؤال ده زي ما يجيب لنا حاجة ويقول لنا except، يعني في واحدة في دول مش بتعبر عن abnormal case. طب لو بصينا على أول واحدة هنلاقي إنها كلها somatic cell، كلها دبل دبل دبل، أوكي، والأخيرة برضو دبل، مفيش مشكلة. نمبر B هنلاقي كلها دبل لكن الأخيرة 3 مع بعض، دي اللي هي طبعا احنا عارفين الكيس دي اللي هي XXY اللي هي كلاين فلتر، يبقى دي كده abnormal. طب اللي بعدها هنلاقي كلهم دبل والأخيرة واحدة بس. اللي بعدها هنلاقي كلهم دبل والأخيرة مظبوطة، لكن لو رجعنا قبل الأخيرة ب2 هنلاقي إن دول 3 مع بعض، 3 مع بعض. يبقى معنى كده إن دي abnormal. دي كانت برضو abnormal علشان آخر كروموزوم. الوحيدة اللي هي doesn't express abnormal chromosomal case هي number A. Number 7. The ratio between the number of phenotypes for the dominant leader genes and the recessive leader genes when the occurrence of crossing between hybrid individuals is كام respectively. يعني ايه النسبة بين الدومينانت وبين الريسيسيف لما يحصل crossing بين فردين هايبريد؟ فردين هايبريد. طيب احنا فاكرين في الليدر جينز انه دايما كانت بتبقى في برسنتج بتموت اللي هي 25%. طيب معنى كده ان اللي هيبقى باقي لي لو احنا بنطلع 4 individuals، لو عندي 4 افراد باقي 3 علشان في واحد منهم مات. طيب ال3 دول لو نفتكر دايما بيبقى 2 شايلين صفة وفي واحد شايل الصفة الضعيفة. يعني مثلا in case of fear of mice كان عندنا قلنا انه بيبقى عندي y capital y small اللي هي بيبقى اليلو فير في المايس 2، وبيبقى اخر واحد y small اللي هو بيقول عليه جراي color، وده هو بيبقى الريسيسيف. يبقى معنى كده ان نسبة هو طالب الاول الدومينانت قبل الريسيسيف، يبقى نسبة الدومينانت للريسيسيف هتكون 2 to 1، يبقى ده answer number B. Number 9. The egg laying trait in females is considered an example for A traits. egg laying traits طبعا ديت احنا كنا عارفين دي الصفة بتقتصر على نوع معين، فبنقول عليها ان هي sex limited traits. The next question. You have smooth shaped seeds of pea plant.
How can you recognize its genotype hybrid or pure؟ طيب احنا طبعا عارفين السموث ديت هي الصفة الدومينانت او القوية اللي هي بتبقى ممكن اس كابيتال اس كابيتال او اس كابيتال اس سمول. فهو هنا عايز يعرف مني هي الحالة بتاعتي ديت انهي واحدة، هل هي او انا طالع عندي سموث. طب السموث ده كان في الاساس اس كابيتال اس كابيتال ولا اس كابيتال اس سمول؟ لان الاثنين سموث. الحل ان انا اعرف حاجه زي كده ان انا اعمل له كروسنج مع حاجه بيور، حاجه انا متاكد ان ملهاش احتمالات. مين هي الصفه البيور؟ دايما هي الصفه الريسيسيف او الضعيفه. طب عكس سموث كنا بنقول عندنا رينكلد سيدز. اوكي، والرينكلد سيدز بتاخد نفس حرف الاس بس بنخليها سمول. يبقى احنا هنعمل crossing it with wrinkled seeds plants عشان دي هي الوحيده اللي انا متاكد منها بيور، ومن النتيجه هقدر اعرف ان كان البيرنت ده كان هايبريد ولا كان بيور زي الصوره الاولى. يبقى انا هكتب مره الاحتمال الاول اس كابيتال اس كابيتال مع اس سمول اس سمول، او اس كابيتال اس سمول ويز اس سمول اس سمول. يبقى انا كده مثبت ريسيسيف، لكن انا بغير الاولانيه عشان اقدر اعرف طالع الابناء ايه. في الحاله الاولى لو طلعت كل الريزلتس 100% سموث يبقى معناها ان البلانت ده كان بيور. في الحالة الثانية لو طلع عندي results 50-50 معناها ان البلانت is hybrid. The next question: two parents give birth to a child with blood group O+. If you know that the father's blood group is A+ and mother's blood group is B+, explain that. تاني هو بيقول لي ان ال two parents دوني child O. طيب لو كان الاب A والام B جت منين ال O؟ ملهاش تفسير طبعا، ال O دي دايما بيور O. معنى O على طول افكر جوه دماغي انها O جاي من الاب و O جاي من الام. طب ازاي وانا شايف الاب A والام B؟ لانه اكيد الاب كده AO والام BO، علشان احنا عارفين انه الاو دي ريسيسيف فبتكون ممكن مستخبيه. طبعا لو احنا حليناها بالطريقه دي هنلاقي فعلا هيطلع في الاخر عندي فرد او. وبالنسبه طبعا بلس يعني عندها ار اتش فاكتور، وار اتش فاكتور ده هيتنقل معاها. The last question in this exam: what happens in case of the absence of chromosome Y in a normal human embryo during the early growth phases؟ ما عنديش كروموزوم واي، يعني معنى كده ان الكروموزوم واي ده احنا عارفين ان هو المسؤول عن الميل كاركترز. يبقى there will be no hormones to stimulate the producing of testes so the male becomes sterile. اوكي، وبكده احنا نبقى خلصنا exam number 7. نبدأ بعده على طول model exam number 8 ونشوف أول question معانا. Number 1: when the occurrence of crossing between two pea plants, the resulted generation contains long and short stemmed plants with equal ratios. So the parent's genotype is. طبعا we have to try، لازم نقعد نجرب. هو بيقول لي هنا ان في two parents من دول لما هيعملوا crossing مع بعض هتكون النتيجة ان هيطلع لي long stem و short stem بريشيو 1:1. لو قعدنا نحل البروبلمز اللي قدامنا هي سهلة قوي، هنلاقي ان عندنا نمبر بي هي اللي هتديني الاجابه دي. طيب the next question هيكون نمبر 3: each of somatic cell nucleus and male gamete nucleus in human contains all the following respectively except. اوكي، اول حاجه 2n لn. طبعا انتوا شايفين احنا عملنا ترانسليشن، انا حولت سوماتيك سيل على طول كتبت فوقيها 2n والميل جاميت كتبت فوقيها n. اوكي، ويا ريت نعمل دايما اندرلاين عشان لو احنا بنتكلم في حاجه فيها ريشيو نبقى عارفين هنتكلم عن مين قبل مين علشان ما نتلخبطش. فدايما اندرلاين الحاجتين اللي في بينهم كومباريزون او هنتكلم عن الريشيو بتاعتهم. 2n لn. اوكي، 46 molecules of DNA and 23 molecules of DNA. اوكي، 46 chromosomes and 23 chromosomes. اوكي، 44 chromosomes and 22 chromosomes. طبعا دي wrong ودي هتبقى هي الغلطة اللي هي نمبر دي. The next question number 5: if two individuals that have pure allelomorphic traits get married, their characters don't appear on the resulted offspring. So it is possible that this case of inheritance is. هو بيقول لي two individuals have pure allelomorphic traits. اوكي،
pure وهيعملوا crossing together، فكانت النتيجة إن الصفات بتاعتهم don't appear on the result of spring، ما ظهرتش في الأبناء. طيب إحنا هنا ممكن نفكر في two possibilities. أول حاجة complementary genes، لأن الcomplementary genes ديت فيها مثلا إحنا درسنا white with white gives pink، تمام؟ ممكن افكر كمان في الليك اوف دوميننس. ليه؟ لان احنا درسنا في الليك اوف دوميننس اللي هو البلاك فيذر والوايت فيذر كان بيديني بلو فيذر. نفكر ازاي مين فيهم اللي هتبقى صح. طبعا we have to choose lake of dominance number B. ليه؟ لانه قال لي their characters يعني في اكتر من صفة، اكتر من character. لو كنا اخترنا complete genes كانوا التو parents white، لكن هو قال لي their character. اوكي، يبقى الليك اوف دوميننس هي الاقرب ان هي تكون صح. Number 7 a woman gives birth to 4 children. Each of them has different blood group from the other. So the genotypes for the parents' blood groups are. في ادتني 4 أبناء، والأربع أبناء دول كانوا مختلفين تماما في البلاد جروب، يعني واحد A واحد B واحد AB واحد O. فيبقى البيرنتس ايه؟ طبعا we have برضو to try، لازم تكتب الفور problems علشان تقدر توصل للإجابة، وأنا هوريكم دلوقتي أنا كتبتهم. as you see احنا كاتبه كده، انا مقسمه عندي الفور سكويرز، وفي كل سكوير كتبت احتمال التو بيرنتس اللي هما مديهم لي. طبعا هنلاقي من الانسرز اللي قدامنا، هنلاقي الوحيده اللي هتديني في الابناء الاربع احتمالات هتكون اخر واحده اللي هي A B A O يعني A B O يعني B و O O. يبقى معنى كده انه الانسر هتكون نمبر دي، هي دي الاجابه الصح في الكويستشن بتاعنا. The next question, number 9. Which of the following cases whose appearance depends on the human dominant gene؟ طبعا احنا عارفين ان عندنا صفات recessive زي الهيموفيليا، زي color blindness، زي الانفنتايل dementia، لكن الوحيدة اللي بتعتبر صفة dominant اللي هي البولدنس، او مش صفة dominant لكن بنقول ان الجين المتحكم فيها dominant gene. يبقى the answer هتكون number A. The next question, number 12. A woman has pure brown eyes and carrier to hemophilia disease gene. طيب بليز قبل ما نكمل ازاي نكتب السنتنس دي. اولا كلمة woman معناها XX، اوكي. pure brown eyes احنا خدنا قبل كده ان البراون ايز دي هي الصفة الدوميننت، والبلو ايز هي الصفة الريسيسيف او الصفة الضعيفة. فما دام قال لي pure brown يبقى انا كده عرفت انها بي كابيتال، لان البراون هي الصفة القوية. كمان زود قال لي carrier to hemophilia. carrier يعني مش مريض، هو بس جاست ان هو شايل الجين المسبب للمرض. طب واحنا عارفين الهيموفيليا ده مش بيظهر غير لو كان الجين ريسيسيف مع ريسيسيف، يعني الحرفين سمول، لكن دي كارير يعني اذا هي مش مريضه، يبقى هكتب على الاكس اكس دي اتش كابيتال اتش سمول. يبقى عرفنا منين جت دي اللي هي بي كابيتال لان دي براون، اوكي، اكس اكس لانها فيميل، اتش كابيتال اتش سمول علشان هي كارير للمرض. طب نكمل. married to a blue-eyed man. blue-eyed man واحدة man معناها XY، blue معناها B small. اوكي، ليه؟ لأن البلو دي هي الصفة الريسيسيف أو الضعيفة. infected with hemophilia يعني هو شايل الهيموفيليا، يبقى هنكتب H small، بس هنكتب ال H فوق ال X بس لأن الواي ما بتشيلش. طبعا the first line دوت أنا كتبته بس عشان نشوف الستبس إزاي وصلنا للشكل، لكن لو هنتكلم على البروبلم بتبدأ من السطر التاني اللي قدامنا ده. طيب هو طالب the children's genotypes knowing that، وبيكمل لي بقى brown eye genes B dominates over the blue eye genes. المفروض ان احنا عارفينها لوحدنا لكن برضه هو بيديها لنا as note. طب احنا لو كتبنا الفيرست لاين ده بهدوء وظبطناها هنقدر نجيب بقيه البروبلم. طبعا بنبدا نكسر الجميتس وناخد نمبر 1 with 3 1 مع 4 2 with 3 2 with 4. هنلاقي الانسر قدامنا زي ما احنا شايفينها كده، ولما نيجي نقرا الانسر ونكتبها له نكتبها برضو بالراحه جدا. XX means female، B capital B small means brown، H capital H small means carrier. شفتوا بنقرا زي كل جزء لوحده بنفس الطريقه. XY معناها male، B capital B small يعني brown،
H capital ومفيش أي H small يبقى ده healthy. طيب XX يعني female، B capital B small يعني brown، H small يعني infected. XY يعني male، B capital B small means brown، و H small يعني infected. يبقى احنا لو قريناها واحدة واحدة مش هنغلط أبدا. كده الكويستشن ده خلص. The next question number 14، ونمبر 14 التيبل ده موجود عندنا في الإكزام هنا وفي الإكزامز اللي هنشوفها في الفيديو الجاي في إكزام نمبر 9. نخلي بالنا منه، هي لعبة هنشوف هنبدأها إزاي. طبعا احنا عندنا تو لاينز اللي هم الاساسيين، الجميتس اللي فوق والجميتس اللي تحت، ودول لازم نحددهم عشان نقدر نجيب الاوف سبرينج او النتيجه اللي بتطلع. ازاي كنا بنعمل التيبل ده؟ يعني مثلا نمبر 1 دي جايه من اللي فوقيها مع اللي جنبها، يعني الاي بي مع الحاجه المفروض ان انا هعرفها في نمبر دبليو. اوكي. الاكس مثلا لازم اعرفها مع الدبليو عشان اعرف اكتب اللي هنا. طيب نبدأ منين؟ نحاول دايما في أي تيبل زي كده ندور على زي ما بنقول الكي سكوير أو الكي وورد أو الحاجة المفتاح بتاعنا اللي هنبدأ بيها. طيب أسهل حاجة احنا طبعا العلامة دي هي الميل. الميل هو الجميتس بتاعته اللي فوق. طب الجميتس بتاعته زي ما احنا شايفين فيها 4 حروف، مفيش حروف تانية. A capital B capital و A small B small. يبقى نتوقع الاثنين دول هيكونوا ايه يا شباب؟ ما هو ده كده اكني انا كاتبه هنا البيرنت A capital A small B capital B small. انا جبتها منين؟ جبتها من نمبر 1 ونمبر 4. يبقى تاني A capital A small B capital B small. طيب يبقى معنى كده الاثنين دول هيبقوا ايه؟ مره هناخد ال A capital مع ال B small، ومره هناخد ال A small مع ال B capital. طب اعرف منين مين اللي هكتبها الاول؟ هنعرفها من الانسرز. يعني مثلا لو نزلنا هنا في الانسر هنلاقي عندنا كاتب لي A capital A capital، يبقى اكيد اللي هنا كانت A capital مش ال A small. طب B capital B small، دي ممكن تلخبطني شويه. طب اعرفها منين؟ هعرفها اكيد من حاجه تانية. بالطريقه دي هبدا احدد. هنا عرفت A capital B small A small B capital. طيب والاثنين دولت هنجيبهم منين؟ انا لو عرفت اجيب اول لاين هقدر اجيب ده، لاني ببساطه مثلا انا قلت دلوقتي A capital اهي. طب ال A capital الثانيه فين؟ تبقى جايه من عند ال W. بي سمول نزلت من فوق. طب البي كابيتال جايه منين؟ جايه من عند الدبليو. يبقى انا كده قدرت احدد الجابيتس اللي هنا، وبنفس الطريقه هنحدد اللي هنا. طبعا هو بيسالني على the genotypes for parents and offsprings، انا كاتباها لكم ولازم نحلها صح عشان بعد كده هنلاقي question اللي هو بيقول لي what is the ratio of the resulted white flowers from crossing 2 and 4 plants. لازم اكون عارف مين هي 2 ومين هي 4، و2 و4 على فكره بيبقوا هم. لما هنعمل كروسنج بينهم هنلاقي النسبة الأخيرة طلعت وايت 25%. عرفنا منين وايت وبينك؟ أفكركم تاني، عشان في الكومبلمنتري جينز لازم يكون في كل بير في حرف على الأقل كبير علشان نقدر نقول ان الصفه دي قويه. يعني في الاي اي مثلا الاثنين كبار، تمام. طيب بي كابيتال بي كابيتال الاثنين كبار، اوكي. اي كابيتال اي سمول فيهم واحده كبيره، بي كابيتال بي كابيتال فيها الاثنين كبار. اي كابيتال اي سمول الاي كبيره، بي كابيتال الاثنين كبار. نيجي هنا نلاقي ده البير الوحيد الاي سمول ما فيهوش ولا حرف كابيتال لتر. يبقى معنى كده ان هي دي الصفه اللي هنقول عليها الصفه الضعيفه. يبقى كده نسبه الوايت طلعت 25%. اوكي. ونروح لاخر question في الاكزام ده. The last question: what happens in case of the crossing of two corn plants where both of them are hybrid green without genetic analysis. كلمة without genetic analysis دي يعني هو مش عايزني اكتب problem زي ما انا كاتباها، لكن انا بكتبها بس عشان افهمكم. اوكي. طيب what happened في الحالة ديت؟ طبعا ديت بتعتبر الليدل جينز، والليدل جينز احنا كان عندنا فيها 2 examples في الدوميننت و2 example في الريسيسيف، والصفة بتاعت الكورن بلانت ديت كانت في الريسيسيف. فطبعا انا هعرف كده انه نسبه 25% من الانديفيدوالز ويل داي، وده اللي المفروض ان احنا نكتبه من غير ما نعمل الجينيتك اناليسيس اللي هي البروبلم. كده احنا نبقى خلصنا موديل اكزام نمبر 8. ثانك يو.